C'est ton anniversaire. C'est ton anniversaire. Profite de ton anniversaire. C'est ton anniversaire, le sang chaud de la veine. Ce soir c'est toi la reine. C'est pas demain la veille qu'on brisera ces liens. J'ai السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. انا ça va الحمد لله. اليوم جبتكم une وصفه جديدة في la chaîne ديالي وهي كعكه الحروف. وباش نقول لكم باللي اليوم 26 سبتمبر، غدوه ان شاء الله 27 سبتمبر l'anniversaire ديالي. ما تنساوش كامل تقولوا لي في les commentaires joyeux anniversaire. وال cadeau ديالي هو ديروا لي like وديروا abonner وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وديروا لي اذا حبيتوا ندير لكم كش حاجة ما تنساوش غير تقولوا لي في les commentaires وندير لكم الحاجة اللي حبيتوا. ودوكا بلا ما نطول عليكم نقول لكم les ingrédients تاع هاد la recette تاع اليوم. عندنا كاس تاع السكر، نصف كاس التاي تاع زيت نباتي، وملعقه صغيرة تاع la vanille، جوج ملاعق كبيرة تاع la maïzena، paquet تاع الخميره الكيميائيه، جوج بيضات، و250 غرام تاع la margarine. ما ذوبتهاش، خرجتها من فريجيدا ودرتها حسب الحرارة تاع الدار ديالكم، ما ذوبتهاش. دوكا نروحو la préparation. نجيبو السكر والزيت النباتي ونخلطو باليدين حتى تولي une pommade blanche. دوكا نزيدو البيض، بسم الله. دوكا نجيبو تاني la vanille ونخلطوه. دوكا نخلطوه très très bien. Voilà. Bien sûr نخلطوه باليدينا. دوكا نزيدو la maïzena حتى تولي لكم هكذا شوية، ونزيد la maïzena حتى نلاقيو خلاص رجعت كيما هكذا حتى هكذا. نزيدو la maïzena. ونزيدو كاس تاع la farine. ما تخلعوش، في la fin نقول لكم اشحال درت la farine، que ça dépend la farine ديالكم. دوكا نزيدو الخميره الكيميائية ونخلطوه. نسيت ما قلت لكمش، غدوه نوصل 13 سنة، الله يبارك. 13 اذا حيانا ربي غدوه ان شاء الله. دوكا نزيدو الكاس الثاني نخلطوه ثاني، نخلطوه très très bien. دوكا نزيدو الكاس الثالث. ونخلطوه ثاني. دوكا نزيدو الكاس الرابع تدريجيا. دوكا العجينة ديالنا. داس لي 4 كيسان قد قد تاع la farine. قطعتها على جوج. العجينة ديالنا قطعتها على جوج باش كندير deux étages. كعكات الحروف ديالنا deux étages. دوكا نوريكم كيفاش ندير. نجيبو papier cuisson. تقدروا ديروا حفل اللي حبيتو. انا اسمي يبدا ب بوثينة la bougeotte. نجيبو la pâte ديالنا. هاي ليك دوكا روليت العجينة ديالنا. دوكا نجيبو الحرف B، بوثينة la bougeotte، نديروها. دوكا نحيو les déchets. دوكا نحيو هاد la pâte في الوسط. دوكا نحيو هاد الورقة. هاوليك الحرف ديالنا، هاوليك نديبوها هكذاك بال papier cuisson ونديرو ال deuxième étage ب la même طريقه. و la pâte، oh my God، la pâte اللي بقات هذه نديرو بها les sablés. درت la recette تاع les sablés déjà، اذا ما شفتوهاش روحوا تشوفوها. دوكا نروحو نديرو deuxième étage. هاي وكيما راكم تشوفوا بلي درت سنيوه بالظهر ديالها، ما درتهاش في الداخل. دوكا نديروها في ال four، لازم يكون déjà سخون. نسخن عليكم. وكما على بالكم دوكا رانا في 27 سبتمبر. هاوليك الحرف ديالنا B. دوكا نروحو للتزيين ديالنا، نديرو لها التزيين. نقول لكم les ingrédients. عندنا حبه تاع الموز، جوج انواع تاع العنب والرمان، وجوج حبيبات تاع التفاح والكرز، وجوج حبيبات تاع les kiwis. وعندنا هنا l'ananas نحيت ال jus ديالو، هاوليك تقدروا حتى ما ديروش الكيوي ال jus ديالو. وكما على بالكم تقدروا ديروا الفواكه اللي حبيتو، انا درت الفواكه تاع الموسم. عندنا كاس تاع الحليب، كاس تاع la chantilly، اذا ديروا جوج كيسان تاع الحليب ديروا جوج كيسان تاع la chantilly. وعندنا بواطه تاع الياغورت، و la même boîte تاع الياغورت درنا لها la chantilly. دوكا نروحوا la préparation. نبداو ب la chantilly، بسم الله. دوكا نجيبو الحليب، ونجيبو الياغورت، دوكا نخلطوه بال batteur. هاي ليك دوكا la chantilly ديالنا، شوفوا ما طيحش. صافي la chantilly ديالنا ناجحة 100%. دوكا نديروها في la poche à douille، نجيب la poche à douille ديالنا. دوكا نجيبو ال jus ديالنا نديروه فوق la pâte. دوكا نديرو la chantilly ديالنا ومن بعد تيك نديرو les fruits ديالنا. كنجيب la chantilly ديالي، هاوليك دوكا le premier étage ديالي. دوكا نديرو les fruits من فوق، نديرو بسم الله. دوكا نجيبو le deuxième étage ديالنا ونحطوه من الفوق. هاي ليك دوكا la pièce ديالي، j'espère que عجبتكم. واذا عجبتكم ما تنساوش ديروا like و abonner وتفعلوا باش يوصلكم كل جديد. ودوكا ما بقى لي غير نودعكم، bye bye، شهية طيبة. C'est la fête. Joyeux anniversaire. Je fais ce son pour elle. Toi et moi c'est pareil. Tu fais partie des miens. C'est l'heure de se préparer. Faut y aller. C'est carré, ce soir on fait la malade. T'es pas pareil, c'est pas pareil. Je vois ton sourire en coin qui se balade. J'ai lu dans tes yeux, ce sourire veut tout dire. Jeune ambitieuse, parfois vicieuse. Et rappelle-toi tous nos fous rires. Yeah. Bien sûr c'est réel, on ira au bout de nos rêves. Bien sûr c'est réel, ce soir c'est la fête. C'est ton anniversaire, c'est ton anniversaire. Profite de ton anniversaire, c'est ton anniversaire.